النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع الهيكب او بالعربي كده اللي هو الزغطه. يعني ايه التعريف بتاعه؟ involuntary spasmodic contraction of diaphragm، انقباض للديافرام اللي هو الحجاب الحاجز. طيب الاسباب بتاعته ايه؟ الاسباب بتاعته هقسمها على حسب المده بتاعت الزغطه دي بقى لها قد ايه. لو هي اقل من 48 ساعه فبيبقى عندي اكتر سببين شائعين. اول حاجه الاوفر ايتنج، الشخص ده واكل كميه اكل كبيره، يعني كل كميه كبيره قوي مهوله لدرجه ان هو ضغط على الحجاب الحاجز. تاني سبب معايا هو الجيرد اللي هو ارتجاع المريء، والحاجات البسيطه دي ممكن نعالجها بشويه حركات كده معظم الناس عارفاها، يعني اللي هي مثلا يحط معلقه سكر كده على لسانه، ياكل ليمونه، اللي هو يمسك نفسه مثلا لمده 5 ثواني، من 5 ثواني ل 10 ثواني ويرجع يكررها تاني. غالبا الحاجات دي بتنفع وبتجيب نتيجه لو الزغطه اقل من 48 ساعه. طيب لو اكتر من 48 ساعه فبيبقى عندي اسباب خطيره لازم اكون عارفها. اول حاجه اسباب متعلقه بالدماغ زي الاستروك اللي هي السكته الدماغيه، المننجايتس، البرين تيومر، لو انا عندي مرض الام اس اللي هو المالتيبل سكلوروزس اللي هو التصلب المتعدد. تاني حاجه الامراض المتعلقه بالشيست زي الازمه، حساسيه الصدر، برونكايتس، الالتهاب الرئوي، البلمونري امبوليزم اللي هي جلطه على الشيست. ممكن يكون عندي حاجات تانية زي النمونيا، فلازم تكون كل الامراض دي في دماغي. في حاجات تانية زي اليوريا والكريات، اليوريا لو عالية في الدم تعمل اريتيشن للفرينك نيرف بتاع الديافرام، فبالتالي يحصل عندي كونتراكشن غير طبيعي. الاسترس طبعا ليه عامل والتوتر ليه عامل. بعد كده عندي شوية حاجات بسيطة لازم اخد بالي منها، اللي هي الديكساميثازون، الدواء اللي هو الديكساميثازون الامبول ده برضو ليه عامل جدا في موضوع الزغطة. من الاثار الجانبية بتاعته ان هو بيعمل هيكب غير طبيعية. الادوية بتاعتي عندي 3 حاجات لازم يكونوا اساسيين في الحالات الخطيرة. البريمبران اللي هو التابلت لانه سيف جدا وامن، اديه 3 مرات قبل الاكل. تاني حاجة عندي اللي هو باكلوفين، حاجة ماسل ريلاكسيشن كده. نيورازين، ويا ريت ادي تركيز 25 مش تركيز 100، لان من الاثار الجانبية بتاعته اللي هو بيعمل هايبوتونيا ويعمل دوخة، فيا ريت ان انا ابدا بتركيز 25، واول ما الزغطة تقف اوقف الدواء ده. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.